جينا لطنجة عند ماها، ايوا دارت لنا شي خدمة ودارت لنا الغدا، وقالت لنا، قلت لهم انا بغيت نلبس شي قفيطن، جيت لابسه غير واحد الكيمونو. قالت لي لا، لبسوا اللبيسات، انا غنفرح بكم، لبسوا اللبسات. لبس اللبسه جاتك واعرة بزاف، كتحمق. قولوا لي هادي، انا غنقيس الاخرى وقولوا لي اينا وحده. المهم انا الصراحة هاد ال noir حتى هي جاتني زوينه. عرفتي الكلام رخيص زوين. Les prix عندها زوينين. ولا شوفوا، صورت لكم بلا فلتر باش تبان لكم اللبسه. هي كتلبس شي هاد الحاجه. شوفوا لي عاود هادي. دائما انا عزيز عليا النشاط، انا دابا في كازا. ما ديوش على التفاش، البرد. عرضني عندي كنكون موجده. يلا وقولوا لي اينا وحده، الاولى ولا الثانية؟ عرفت انا المشكل اللي عندي في التكاشط، كنتمنى ما نطيحش فيها، هي انا طويله، donc هذه اللي لبست ال talon غنبان قصير، تبان اللبسه قصير. غادي بنت حبيبي عايده. عرفتي اليوم جيت عند ماها، كانت عندنا شي خدمة هنا في طنجه، وعرضت عندنا، قالت لنا والو غتجيو عندي الغدا. هزاتنا، قالت لنا والو لبست تكاشط. قلت لها واش دايرة شي حاجه؟ قالت لي شوفي، انا بغيت غير نفرح بيك. والله الا تستاهل الزين ديالي. بغيتك تفرحي، merci beaucoup. اي والله بغيت نفرحك ونتهلا فيك، واول مرة غتجي عندي للدار، ما تقولش يكبر طنجاوه والو. لا تبارك الله، شوفوا والله العظيم انا كانت عندي واحد الخدمة هنا في طنجه، وقلت صافي راه، قالت لي لا والو، غير دوزي عندنا، غير تغداو معنا. قلنا لا، ما عندناش الوقت. قلت لها لا، غير دغيا دغيا شي حاجه، غير تغداو معايا. السوق قلت لها عرفتي غدوز. صدماتني. ديتها المحر، قلت لها على لبسه تكاشط. قلت لها انا ما بغيتش داكشي، تعطيني غير شي قفيطه نقدر كاع العشية بحال هكا. مسكين لبستنا التكاشط والزاز. ضروري نتهلا فيك الزين ديالي، ومرحبا بك عندي في اي ساعه. تبارك الله، شوفوا ماها تبارك الله معروفة و influenceuse كبيرة هنا في طنجه، الناس ديال طنجه كيعرفوها، وديجي تبارك الله كبيره. ربي يخليك الزين الله يكبر ديالي. بك ماها، merci beaucoup. اجي والله إلا نتوما فرحتيني. كازاويه تجيو عندي، مرحبا بكم من طنجه. فرحتيني، merci beaucoup ما ربي يخليك. ميرسي. مرحبا بك الزين تستاهل، والله الا غزاله. إلا شكراً البنات، بزاف. انا ايمان، عرفتها غير على طريق سناء، والصراحة عرضت عليها وجات عندي. لا، مرحبا. الله يعمرها سلعه خايله. البنات ملي جات حنا جماعين جماعين، قلت لهم ما وكلتكم ما والو، بصح حنايا جماعين. لا تبارك الله عليك، انت هي مولات الخير، تبارك ربي الله يخليك عليك. الزين، مرحبا بك عندنا غزاله. حبيبه ديالي. ما تعملش في بالك وما تعصبش واي حاجه، ان شاء الله يا ربي الحين غتصلح. ان شاء الله. الشوط فرح. غزال. مرحبا بك الزين، ربي يخليك الزين، والله مرحبا بك الزين ديالي. الكبيرة حبيبه. زين. فنه والله تدفنا هاد البنت. هانتوما ما دايرة واحد ال surprise دابا. يلا، واحد، جوج، ثلاثه. واحد، جوج، ثلاثة. ها حنايا لبسنا علينا وجدنا وسالينا، ومرحبا بكم عندي في الدار. مرحبا بك ايمان، كيف جاوك طنجاوه؟ دوزنا لبسنا اللباس، دخلنا للبيت، عدلنا الشعر، ماكياجنا، عدلنا، جينا نجلسوا في الصاله. صافي، دابا فيما غنوليو نبغيو نجلسو غنديرو هاد الحاله. والله لا جينا فنين ياكم البنات، شوفوا شوفوا. حنا بدا عاجبنا راسنا. شوفوا الزين، شوفوا شوفوا الغزاله. ديك اللي معاها حبيبه.